الناس على السوشيال ميديا آخر فترة صارت كلها تجيب العيد، في ناس تجيبها بدون قصد وفي ناس تجيب العيد بقصد وعشان مشاهدات. فبهذا الفيديو راح نحكي عن موضوعين، الموضوع الأول هو عن تالا صفوان والعيد اللي جابته، وصراحة عملت موقف جدا محرج بالنسبة إلها وبالنسبة للشخص الثاني. والموضوع الثاني عن مشهورة قطعت رزق بنت بس لأنه ما عندها مشاهدات على السوشيال ميديا. فبهذا الفيديو راح نحكي لكم عن هذا الموضوعين، بس قبل ما نبدأ الفيديو أتمنى تضغط زر اللايك والاشتراك بالقناة، القناة جديدة أحاول أوصلها ب1000 مشترك بأسرع وقت. وشكرا كثير على دعمكم بالفيديوهات اللي قبلها وعلى تعليقاتكم الحلوة، وعندي تحدي اني يوميا انشر فيديو عشان اوصل الهدف اللي بدي اياه، فاتمنى دعمكم وما اطول عليكم بالفيديو. خلينا نبدا بالموضوع فورا. هذا الفيديو راح نشاهده لتالا صفوان، هي بعد ما طلعت المشفى فصارت تجيها هدايا، واحدة من الهدايا اجتها من مشهورة فرح الهادي، وهاي الهدية كانت عبارة عن البوكس اللي فتحت براند جديد فحبت تهديها اياها. ولكن والمصيبة انه ردة فعل تالا على هذا الشيء صراحة كان جدا احراج بالنسبة لها وبالنسبة لفرح الهادي. صارت تتمسخر على المنتج بقصد او بدون قصد، ما نعرف هذا الشيء، ولكن كان بامكانها تمسح الفيديو صراحة. حبايبي وصلتنا طلبية ما ادري ايش هي، تعالوا نشوف. انا والله ما كان ودي افتحها الحين حتى لو هدية، احس بس اريد انام. الله هاجر الله، وانت تتصرفين انه البيت، بس هو من جد بيتك، هو من جد بيتك. ايش؟ انا لسه هيك كلي يا عمري، انا نبغى نشوف ايش في هنا. بسم الله. انا متأكدة هذا لو اعطيناه ريبيكا على طول. لا اعملي فتاة. نشوف ايش هذا. هون ركزوا كثير هذه منيح ايش صار اللي تحكي راح تالا، لازم يعني ندخل فيها صراحة جدا الحمام. الموضوع احس يعني. ثلاجة ايش؟ محمد يقول طلبي. ايوه ليش؟ حبايبي، يعني حتى البنت الثانية عم تستغرب تسألها هاي للحمام، يعني كيف ممكن تكون الحمام؟ الحمد لله انها وصلت. هذه اللي الله يكرمكم قبل ما ادخل الحمام لازم اني انا اجلس عليها. ايوه ايوه دي ناشفه جدا. لا ناشفه، فكيها طيب، فكوها. هذا الشخص انا بحياتي ما سمعت بها طبعا المعلومه انه شيء ينقعد عليها بالحمام قبل ما حدا يدخل، ما كنت بعرف بيها. ممكن اذا حدا طلع من المشفى، صراحه ما بعرف فيها. بس الموقف يعني كثير محرج. تخيل مثلا انا بعث لاحد منتجي، يجي هذا الشخص هو مصور يجي يحكي انه هاي تنقعد عليها الحمام. نكمل الفيديو. يعني انا انحرجت عنها. لان ذوقك ولمستك مختلفه، حسيتها البراند لازم يوصلك اول وحده، وارسلته لي اول وحده وانا اقول حمام. انت في المستشفى. لا ده بصي بقى لب جلوس وحركات. يا عمري خليه بعدين نسوي انبوكسنج حلو له. طبعا. صاحبة الطلب اسفة والله، احسب انه المقعد حق الباثروم الله يكرم، لانه في شيء لازم يوصل يوم الاثنين. تمام يعطيك العافية. ليه المشكلة مستمرة انها تجيب العيد، يعني مستمرة انها تجيب العيد. شوفوا الموقف جدا غلط، بس خليني اخلص الفيديو. شكرا. تخيل يا هاجر في واحده بتتفرج على العالم بتاعها وتفكر في عنها. اسمع، حقة البراند حتندم على اليوم اللي ارسلتني فيه. حمام اوكي والله يلا، ندمت صافي. متأكد. حخليك تسوي العملية ثالثة. الناس هتبقى متحمسه تشوف ايه اللي انت هتقعدي عليه في الحمام. ما انا لسه فاتحة الكاميرا ترى. ففجاه بداية تالا اخذتها بروح هيك مزح وشي، ولكن احس الموضوع شوي حساس، انه وحدة عاملة براند جديد للموضوع وحابة الناس مثلا تدعمها او شي، فهي اجت تحكي لها انه هاي اللي تبع الحمام. هو شوف تالا بدنا ندخل بنيتها، ممكن عن جد حسيت تبع الحمام بانها هي طلعت من المشفى وكذا، ففكرت انه في ناس بعثي لها اشياء لهي الامور. الغلط طبعا هاي ردة فعل اي انسان، ممكن مثلا احد يبعث لكم شيء وانتم ما تعرفون ايش هو وتحكوا بالبدايه كلمه غلط. الشيء الغلط انه هي عم تصور، تمام، صورت السناب ونشرته، كم ما فيها ما تنشره، يعني هي نشرته كم ما فيها تنشره. وحتى لو بعد ما نشرته خلينا نحكي فيها يعني تمسحه، ما مسحته. بس طبعا اعتذرت للموضوع، كان الموضوع اساسا ابدا ما له داعي انه ينزل، انه هي نزلته بايدها، ما كان بث مباشر، يعني كان ستوري عادي. فهمتم كيف؟ بتحمست اني اقرا التعليقات. لحظة تجلس على وش مقصودة واضح، فرح الهادي أسفلك، تقدر تحذف وتعيد التصوير. أنا هذا قصدي، تقدر تحذف وتعيد التصوير. يما إحراج يا عزتي لرعاية البراند، بس ما له علاقة حاليا بالتعليقات، يعني كل واحد ورأيه. ما شو الفيديو اللي بعده، اكتبوا تحت في التعليقات ايش رايكم بهذا الموضوع. انا بالنسبه لي ما حبيت هذا الموضوع ابدا، كان فيها تعيد التصوير وبس. تالا تعتذر من فرح بيوتي. انا حابة اعتذر لصاحبة هذه الهدية، انا اسفة كثير. تمام
جاد هذه فرح بيوتي. هذا انبوكسنج من فرح بيوتي. هاجر فرح بيوتي. يا عمري يا عمري فرح. يا عمري اسفه حقك علي. والله لا اسوي لك احلى انبوكسنج بالتيك توك لعيونك. طيب ليش يعني ليش نشرتي الفيديو اذا ما كنتي تدري؟ خلاص هو صراحه مبين انها ما كانت تعرف، بس موقف احسه محرج. مو احسه، لا هو موقف محرج وابدا ما يصير. هاي لاشخاص ثانيين يعني بعثت لهم كمان عشان يعملوا له تقييم او هيك، بيطلعوا على السوشيال ميديا وبيعملوا فكره. اي شخص وقت يعمل مثلا مشروع جديد يرسلها لاصدقائه بالسوشيال ميديا عشان يجربوه وينشهر المنتج اللي عنده. فنشوف مشاهير يعني هيك بشكل سريع. هاي يا حلوين، شلونكم؟ طبعا انا بخاطر اصور علشان هالبراند الحلو، براند فروح الحلوه، براند والله بخاطر اصور عشان بس اوريكم البراند. ماشي، واي فدتها الصوره ورعيتها والله. ما راح اكمل الفيديو لانه هو اساسا عباره عن انبوكسنج لمكياج، فصراحه يعني هيك بلشت تمدح فيه. مش ما يطول عليكم الفيديو، بس عشان شوفتكم هي اساسا عرفانه. مثلا ريم البلوشي والله ما اعرف اذا حكيت اسمها صح. المهم ريم عملت انبوكسنج، وكانت تعرف اساسا قبل ما تصور فيها تعيد التصوير، ولكن الغلط من تالا صفوان انه صورت وخلاص تريد تنشره. يعني عادي ما فيها تعيد، هي تقدر تعيد يعني. ترى حالة ترك اهلا وسهلا، شوفوا شنو وصلني. كمان صارت تعمل انبوكسنج. أخيراً. شوفوا متى الطريقة وصلني؟ يعني كنت في الكويت، قالوا لي في البيت انه في PR باكج حقك، توقعت انه مال فرح، فقلت انا الحين باك ولازم اجرب منتجات فرح الجديده. كمان ما حكمل لكم الفيديو، بس حبيت افرجيكم البداية اللي عملوها. بشكل عام اي شخص صور على السوشيال ميديا فيه يعيد الفيديو وما ينشره، واذا نشروه كان فيه فورا يمسحه. طبعا تالا صفوان طلعت واعتذرت اكثر من مرة، بس صراحة ما بعرف انتم ايش رايكم تحت بالتعليقات. فهذا الموضوع الاول خلصناه، رح ننتقل للموضوع الثاني. حاليا طالع موضوع الثاني ترند عند الاجانب يعني، ولكن حتى العرب صاروا يشاهدونه، فحبيت اعمل لكم عنه ردة فعل. الموضوع هو عبارة عن بنت على السوشيال ميديا حبت تبدا مشروعها وتصير تبيع اشياء كيك صغير يعني قدام بيتها، وتبدا وتكبر حالها شوي شوي. وما عدا كان على السوشيال ميديا متابعين، فحبت تعمل طريقة تاخذ أفكار أكيد يعني مثلا من بنترست، من الناس أشخاص ثانيين، ما تسرق الفكرة ولكن تستطلع. يعني مثلا أي شخص، أنتم أي شخص بالعالم وقت بده مثلا يفكر بمشروع معين ينطي نظرة للمشاريع الثانية، أو مثلا يعطي نظرة للبنترست يشوف طريقة التصميم إيش أكثر شيء ينباع. فهذا الشيء جدا طبيعي. فالفكرة كانت لهاي البنت انه شافت على السوشيال ميديا طريقة لتعمل لمشروعها يعني، فلقت طريقة، وطريقة كانت يعني موجودة عند الكل، كانت على السوشيال ميديا متاحة للجميع وبدون لا حقوق ولا طبع ولا نشر ولا اي شيء. فحبت تعملها، وكانت الموضوع يعني كيكة تاخذها من الشات GPT من الذكاء الاصطناعي. فعملت هاي الحلويات البسيطة وبلشت تعملها وتعرضها للناس على التيك توك. ما كانت طلعت ترند. بعدها شافتها واحدة مشهورة وصارت تتهمها انه هي سرقت الوصفة اللي عندها، ووصفتها محمية بحقوق طبع النشر. فرفعت عليها قضية ورفعت عليها المحامي، وراح تاخذ منها فلوس. اساسا بدأ جديد واكيد ما عندها يعني الفلوس هاي. فطلعت هاي البنت وصارت منهارة على السوشيال ميديا وتبكي، تحلف انه هي ما سرقت الوصفة، هي اخذها من السوشيال ميديا بس. فحاليا كل العالم مطبولة بهذا الخبر. فخلينا نشاهد الفيديو وما اكثر حكي ويلا. خلينا اقرا لكم بسرعه يعني، مع اني كثير حكيت بس يلا. هذه البنت سالفتها ترند هذا اليومين. بنت عاديه اسمها اشلي قبل اسبوعين فقط بدات مشروعها الصغير تبيع فيه الكيك بوب. كانت تنشر شغلها على حسابها وتدور رزقها، وما كان عندها متابعين كثير. وكمان راح افرجيكم فيديوهات اللي بعدها لمشروعها وكيف صارت بعد، راح تنصدموا. لكن فجأة صنعت الكيك المشهورة كيتي اللي عندها ملايين متابعين، عندها مو ملايين، عندها مئات الألوف. المهم وكتب طبخ نزلت فيديو تهمتها بسرقة وصفتها وقالت عليها حق طبعا نشر. محاميها بيرفع عليها قضية. بنت طالعة وتبكي للمتابعين تحكي لهم انه انا ما سرقت شيء وهي ما عملت شيء، وحاليا مرفوع عليها قضية. انا ما اشتريت كتاب وصفاته ابدا ولا اعرفه اصلا. وهذا الفيديو اللي طلعت المشهورة واللي حكت عن هي اللي بادئة جديد. هذا الكلام اللي حكت عنه. ممكن انتم ما راح تقدروا تقرون الترجمة، راح تكون بعيدة عليكم الفيديو، فراح اقرا لكم اياه انا بصوتي.
نشرت الفيديو posted in وشاهده full on 77 here ألف for شخص. 77,000 people to see. My كتاب online الوصفات virtual الرقمي recipe الخاص book بي does محمي have a بحق طبع copyright on النشر، it. So because of this, I ولذلك have an أحب attorney. I'll أوضح let للجميع أن everybody know عندي the same محامي thing. You have إذا 24 hours معك to take مهلة the 24 video ساعة down. لحذف الفيديو. فطلعت وتهددها بس لأنه نشرت الفيديو، فالعالم الأجنبي كلهم انقلب عليها، وحاليا حتى العالم العربي صاروا منقلبين عليها. فهي بلشوا ناس كمان يتمسخروا على هي المشهورة. الناس زعلوا من كيتي إنه وصفات الكيك في متناول الجميع ومكوناتها معروفة، بيض ودقيق وحليب وما في شيء جديد. كيف تهددين البنت؟ برفع قضية حقوق الطبع والنشر على كيكة معروفة ومنشورة على السوشيال ميديا أساساً. بس هاي نقطة من الفيديو عن جد حط لايك لأنه عندي هدف بدي أوصل له، وشكرا على دعمكم. وأنا حاليا أصور بالحر وما أعرف إذا حاليا الوجه كله عرق، أصور لكم عشان الإضاءة من الشمس. لايك. كانت هي ما عندها متابعين أبدا، كان عندها تقريبا 25 ألف متابع، طبعا عندها أقل من 25 ألف متابع. كان بعدها بس خلال 22 ساعة صار عندها 318 ألف متابع. بالبداية كان هذا الشيء ضدها، وبعدها صار لمصلحتها وصارت مشهورة هي، وصارت مبيعاتها تتاخذ بالآلافات. فشفتم سبحان الله دائما يعني يصير شيء من ولا شيء. أخير صناعة المحتوى المشهورة طلعت واعتذرت من آشلي اللي بدأت جديد مشروعها، واعتذرت وحكيت لها إنه أنا ما كنت أعرف إنه أنت أخذة من الكتاب أو شيء. كثير من صناع المحتوى وقفوا مع آشلي وانتقدت تصرف كيتي، بعد ما شافت الدعم الكبير لآشلي حذفت فيديو التهديد ونشرت اعتذار، ولكن أغلب الناس ما تقبلوا اعتذارها ولسه ينتقدونها. كثير فيديوهات عن الناس الأجانب صاروا ينتقدوها، بس ماني حاب صراحة أضيفها بالفيديو عشان ما يصير لا طويل ولا ممل الفيديو. تعرفوني أنا ما أحب صراحة أخلي الفيديوهات مملة. تعرفوا انه حاليا الناس كلها تعودت على الشورتس، فيديوهات الشورتس، فاذا احط لكم حاليا فيديو مدته 30 دقيقه اكيد حتطلع من الفيديو ما حتشاهدونه، وانا نفسكم اساسا. شوفوا هاي من 5 ايام صفحه آشلي اللي ما كان عندها شيء والكل العالم وهي صارت تهددها انه لازم تمسح وانها عم تسرق محتواها. بعدها الناس وقفوا معها وصارت تضل مشهوره. شوفوا قبل 5 ايام كان عندها 25 الف متابع واحتفلت، وما شاء الله شوفوا بعد حاليا من تصوير هذا الفيديو صار عندها 587 ألف متابع. ما شاء الله، يعني سبحان الله يجيك الرزق من حيث لا تعلم. كانت هي مهددتها لازم تمسح كل شيء، وبالأخير قربت وتوصل لشهرة هذيك المشهورة. هذا فيديو ثاني كمان تعليق كتب سبحان الله أحيانا يجيك رزقك من ظهر عدوك ولا حاسدك. وهي عرض لكم إنه آشلي تبيع الكيك بوب في ثلاجة صغيرة أمام بيتها، واضح إنها فعلا محتاجة وتبي رزق، ما كان يعرفها كثير ناس، فسبحان الله الله رزقها. فهي حكيت لكم موضوعين حاليا ترند على السوشيال ميديا، موضوع تالا بالنسبة للمنتجات الجديدة، وموضوع عند الأجانب كمان بالنسبة للبراند جديد. فالمختصر بالفيديو إنه رزقنا كله بإيد الله يعني، وما تعرفون كيف راح يجي الرزق من يوم من الأيام. أتمنوا لبعض الخير أكيد يعني. شكرا على مشاهدتكم لهذا الفيديو، شكرا الجاية ومع السلامة.